تسكني بالضبط وين؟ انا دوك في ايطاليا، الاسبوع الجاي نبدا في تونس، ومن بعد عندي هبطه ان شاء الله للجزائر. قولي والله. والله مش الوهران. انا نسكن حدا وهران. تو نتقابلوا نديروا قهوة. نديروا فيها تايات. وجيب لي معاك كمشة كاكاو. نجيب لك. ايا. وين نتلاقاو؟ بلاصة وين نتلاقاو؟ انت مع من راكي جاية؟ شوفي كيفاش حالاني، شوف كيفاش. انت كي مع من راكي جاية؟ جاية وحدي باش كوب جي. هاكاك روحي وحدك، انا خفت غير لا يغرك الشيطان وتجيبي معاك كشما وحدين، ولا روحي وحدك. لا لا، عندك بكرهبة انت؟ عندك طوموبيل؟ ها كاينه كرهبه. هاكا هاو حاشي بالكرهبة تجي تهزني من المطار. نجي نهزك من المطار، انا نجي نهزك من المطار. يا ابو جمعة، مانيش نتمسخر ونحكي بالجد، نحكي. والله غير جيت، اني نقول لك والله غير جيت، انا فان مانيش نتمسخر، وش بيك يا هذا؟ وراك تحكي والله. كيف جاية عندي للجزائر، جاية عندي للجزائر وجاية لبلادي ونكذب عليك؟ هاكا امال. فما في المطار نتسالموا. بالله لوج على امك يا هانية، برا اخرج عصبة برا. وشكون هذا اللي راه يقول لك كلام خايب؟ شكون هذا اللي يقول لك كلام خايب؟ توا اني نسال فيك على الكرهبة باش تجي تديني على الاقل، باش تجي تهزني، باش هذه بنت تعمل لي تسالي على الكرهبة، ظاهر فيك شنو matérialiste. ما علاش matérialiste؟ انا عندي كرهبتي. قول لهم بو جمعه انا نحب بو جمعه، قولي لهم ابو جمعه يجيب الكرهبه ويركبني فوقها. خنونه خرجت لي. ليه عاد بو جمعة، ليه عاد بو جمعة، ليه عاد؟ سمعتيني يا هاني؟ oui سمعتك. اسمعي، والله راني sûr راني في ال sérieux، ابعثي لي numéro كي ولات فيها نلقي لك، وكي تعرفي وقتها تجي فاعطيني الوقت. اخر الشهر هذا يعني نبدا في تونس، معناها يوم 3 يوم 5 نجي للجزائر ان شاء الله بقدرة ربي، باش ناخذ حاجات خاطر من غاديك سمعت عندكم برشا حاجات رخاص. ارواحي حتى انا وخذيني معاهم، انا وخذيني معاهم. نرجعك معايا لايطاليا، نجيك معايا لايطاليا. والله ديري مزية وتديني لايطاليا. OK مريكل، تفهمنا. قولي والله تديني. نديك. فما شكون قال لي حاجة، واش انت بصح عندك مزوج؟ لا ماني مزوج. مع مرتك، وكان عندك مرتك ولا حاجة ما فماش حتى مشكلة معناها؟ ما عندي حتى مشكل. هكا هو من امريكا فاهم. ما انا مريقله. مريكل. موتوا وشكاك ما موتوا، موتوا لكم قاعدين تقودوا فيا، موتوا هاي لكم قاعدين راكم انت تشكموا فيا، تحسب راك عاطيني اختك. هاي ها هاي برديها لهم، برديها لهم التونسية، برديها لهم يوم الخميس. اني باش ندي معايا ابو جمعه لايطاليا وانتم موتوا بقلبكم. هاي ريح ابرد ذرو موت هاك. اي اديني صح، ماشي تمسخري بيا ومن بعد يبدا يقولوا لي حشاتك التونسية. لا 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 لا، انا عند كلمتي. مرأة. انت انا ما تمشيش نجيك للجزائر وبعد ما تجيش المطار تخلي لي بلوح. اقسم بالله العلي العظيم وراني نحكي لك والله وربي يشد عليا لو كان نخرج عليك الطريق بهد لي بيا كيما تعرفي. les hommes بو جمعه. هاي. هكا وتفهمنا. بالك الا ما تعيطيليش في الواتشارب، عيطي لي في الواتشارب كيما قال غدوه démarrer اليوم، عيطي لي قال بو جمعه غدوه اني جاية، ها على تهبط الطيارة في المطار في الولاية الفلانية ولا في بلاصة فلانيه، لو كان ما تسيبينيش تم نستنى فيك. ديري اختي فما ديري live في المطار، قول لهم هاو الرخيص ما جاش كذب عليا. حاشاك حاشاك، مريقل. OK. او كون ما قدامكم. نخرج معاك راجل وين نروحوا؟ بصح لازم لك واحد يبات معاك، تخافي يحقروك، وواحد لازم ندور معاك وكاع، لازم نقعد معاك وكاع. ما وين déjà نخمم باش نكري فيلا ان شاء الله كي نجي. انا نقعد فيها انا وياك وخلاص، ونقضي لك ونجيب لك الامور، نفريك امورك، تقعدي لداخل وانا نروح نجيب لك. تعاوني، نحب نشوف الجزائر، نحب نستكشف الجزائر. يا ودي نكشفها لك كاع كاع، نكشفها لك. يا ودي مش تكشف لي الجزائر، نحب نكشفها، نستكشفها. إيه نكشفها لك انا الله. ايش باش تكشف لي؟ انت يا موسوسه، انت والله لا موسوسه. انا نقول نحب نستكشف الجزائر، هو يقول لي نكشفها لك. ايش باش تكشف لي؟ نوريه لك الجزائر. إيه، نحب نشوف ماكلتكم المشهورة، بلاصتكم المشهورة. ساهل، هذوك كاع عليا. انت عمري لي l'essence وخاطيك عليا، انت عمري لي غير l'essence. OK، وش تديني نسهر؟ نديك نسهر غير انا وياك، علاه نديك تسهري؟ نسهر بوجمعة. وكي الشهرية كي تشربي ولا غير الماء ولا؟ لا. ولا ما فيها والو؟ لا، ما نشربش، حرام. تشربوا غير الماء وكوكا؟ لا، نشربوا jus. هي نشربوا ال jus، معليش ال jus نشربه معاك. ونعدوا بالكاكاو. ونلحسو ولا كريم ومن بعد نروحوا نرقدوا. شو باش تلحس؟ la crème، la crème، ما عندكمش la crème؟ ايه la crème ذي، la crème râpure. ها؟ la crème râpure. الراكوره. Rappeur مغني. لا، نحن عندنا la crème هاك. شنو؟ تاع الكورني. اه، الجيلاتو. المثلجات يعني. باهي بوجمعة، اسمعني قدام العباد، انا شوية ونسكر ونبعث لك النمرة نتاعي، بيناتنا تليفون، انا نعطيك la date في ال privé parce que ما نقدرش نقولها في ال live ونتفاهموا، OK؟ OK، ذاك نتصل بك، ابعثيه لي وانا ندبر راسي. OK، باش نبعثوا لك في message، OK؟ ابعثي لي ذوك انا ندبر راسي. باهي، باش نبعثوا لك. هاي في ال live، هضره معاك تاع رجاله، هاي في ال live، هاي الناس هي تسمع فيها في ال live. عندك deuxième téléphone باش تشوف ال numéro؟ والله ما عندي، عندي غير هذا، وتليفون كاع مقود فاسد كاع رايح فيها. OK، كي تسكر ال live نتصل شوف les بك. messages، شوف les messages. ايه نشوفهم، ماشي مشكل. المهم اذا كنتي جاية جيبي لي معاك تليفون تسيبي في هذوك تاع الكازيو ولا جيبي لي واحد. OK، ما يغلى عليك شيء، OK. موتو. هاي.